السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونون بألف ألف ألف خير. شباب تومي صار اللي سالفة، والله ما اتشاقى وياكم شباب. نسيت اقول لكم التور قام ينلملم من عش التور ذني زاوجين. شباب توني صيد جديد والله اسعى. بعضكم يقولون لا هذا كذب ما صايده. توني انا واخوي صدناه هذا عشان واشتريت ذوله. اليوم يوم الجمعة اخذت بعت شو اسمه الشاملي، وبعت الارفلية او بجناح المكسور. فجبت هاي قالت لي اشوفها طيرة، فما ادري يمكن طيرة بالراس، يعني حجم الراس فحل، هذاك فحل وهاي الطيرة عيون سود. رحت ازاوجها على ذاك الفحل ما يقبل. وتوني الله شاهد توني كضيت هذا. والزواج الهيانهن بعدين توني كضيت هذا. جيت الصبح خليت الطيور، فتحت القفص وخليتهن افترن يسرحن بالسطح. خليتهن ماي ونزلت رحت غفيت غفة، يعني شوية نمت قمت قبل جيت على السطح، قلت يلا دافوتهن وارجع. شوفوا حتى يدي كله صار، يعني كله انزرفت من ورا هاي اللي صدناها. جيت اشوف هذا اللي توني صدناه واقف هنا والله كان واقف هنا. اني من جبت هذا ما تلاحظت، يمكن قلت يمكن يعني ما لاحظت عبالي بش اسمه بيردان بتحاجيل. اني ما عرفت هو مبان بتحاجيل. ذولا كانوا بالغرفة فايتين على الغرفة ذول الاثنين، والزواج الجوة كانوا، وذوكا كانوا على مكانهم، وذولا كانوا بالغرفة. هاي الغرفة هذا كان واقف هناك. قلت يلا ما دام هو هنا اجيب هاي الطيرة واطلعهم وافوتهم بالقفص، وهذولا انقلهم هنا. فتت اشوف هذولا موجودين جوا، وهذا غريب. بس طلعت راسي من الباب، هذا الباب طلعت راسي هنا راد يطير. فتت جوا، طلعت الطيور، جبت الشقفة، كانت الشقفة جوا، جبت الشقفة طلعت الطيور، قام يسرح وياهن هنا. شوفوا ذولا كلهن اكل. قمت ازت الاكل، يعني اكضه بالشقف، فما كضيته بالشقف، بس شاف الشقف راد يطير. زتيت الشقفة بالقاع، ما كضيته بالشقف. قلت يلا دا برجه. جا فتر راح هناك بالبداية، زتيت الاكل جا هنا، جبته هنا، جا ورا جبته هنا، وفات وقف هنا على الباب والله وقف على الباب، واني هنا هو واقف على الباب. بس تقدمت يعني نص متر قبل طار، من طار قبل ركضت وضربت يد عليه. من ضربت ما ادري شنو هنا، ما ادري هنا والله ما ادري. هنا انزرف، هنا كله انزرف، هذا المكان اللي يعني هاي الاصبع كله انزرف، وكل شوية يطلع دم، دم. كضيته فتحت جنحه، يعني هلست جنح وبقى جنح، وزتيته ويطور، وطلعت طلعت الزواجل. قلت خليه يفترن شوية ياكلون وفوتن. ذولا فوتتن هناك، ذولا هين زواج جوا، وهذا هين مثل ما تشوفون. شوفت عينكم يا اخي، شوفت عينكم. نزلوا انتو هنا، شو تسوون هنا؟ شوفوا طير، يعني على خبرتي هو قلاب،
لأن من كان يطير ما كان يطير عادي مثل ذني يطير. نسيت يمكن جاب بي هاي ذني، لأن كله طالعات منه لي جوا حاد. مع خبرتي يعني هاي قلابة أنا ما أعتقد، فما أدري قلابة ما قلابة ما أدري. يلا شباب أنا برا جتهن إن شاء الله العصر أطلعهن ويفترن وطريق يرهم. توني جبتهن الصبح، شوفوا هاي القفص وهاي القفص جبتهم. نسد الباب عاد أنا اللي ما ينسد يبزع واحد اللي ما يكمله، وهو بيد واحد ينعل يوم والحالة. خارب ابليس. ثواني ردت اشتري بصراويات، كان اكو بس زوجي وصديقي كان جايبه. كان يطير الفحل والطيرة بيده، كان يطير يفتر فره وينزل على يده، لان الطيرته على يده كان نازل. شوفوا ذولا نمنا من عش ذولا. يلا شباب انا راح اقطع وانزل جوا، والعصر اصعد واكمل الفيديو واطلعهم. يلا شباب اقطع وارجع. السلام عليكم شباب، رجعنا لكم حاليا بالساعة 3 الظهر وماكو شي، لا شي نازل ولا شي يعني. بس هذا الصيد اللي كان هنا قضيناه وشلعناه جناحه، هلسنا ريشه. ماكو صيد او شي شيا ماكو. هذا بصراوي راح يجي. هني تور ودولة تور، يعني من الاخير كلهن تور، بس الزواج بيهن والباقي كلهن تور ان شاء الله. رحت دورت والله شباب، دورت دا على مود شو اسمه، على مود زوج بغدادليات حمر شو اسمه، يعني ما كعاكيل بس شو اسمه ابو تحاجيل حمر، ما بيهن يعني مو كعاكيل وبس بيهن تحاجيل. هاي شلون صايرة؟ والله ما ادري. ها دورت كان اكو واحد جايب، وكان جايب بهواي، يعني شلون يمكن اقل شي 20 زوج. قلت تبيع يعني زوجين؟ قال والله ما ابيع شلع. قلت بيش شلع؟ يقول لي ب100، يمكن 20 زوج او اقل كانوا. قال لي شلع ب100. قلت صار انا رايد زوجين دا اخذ منك يا اخي. قال والله ما ابيع، يؤذني بطويرنيات. يلا خلي ولد نرجع. فقلت له من الاخير يا اخي، يعني 4-5 مرات رجعت له قلت بس خلي يبيع لي اياه، يعني لو حتى بس زوج بيها مجال. ما باع والله ما باع، عند وياي الا شلع. قلت اني ما رايد شلع، اني رايد كم زوج. شوف ذاك بصراوي نزل هناك توني. يا الله ذاك توني اوقف. ايه هاي يلا خلي بالنا نوقف. شيني هاي؟ زدت الناس صندة خليه تولي جاي تسوي فوق.
اي والله ما لقيت ما لقيت ما لقيت ما لقيت ما لقيت. خلينا نطير هاي الفحل ماتنا، طيرتها راح نباقي الطيرة جوا حتى شني يجي من نصيحة يرجع. يلا روح. شوفوا فقر فقر وهم فقر، هو هم فقر. اكو شنو هاي ما تصير هيك. جيبها هاي شكفة انا فوق راح اتوخر. طير طار زتيت الشقف بس فوق رجع. هذا هو اختار هسه يرجع. قاعد ينزل كختية. شنو وين راح؟ وين راح؟ ما كمل افطر ما افطر نزل خراب ربك. استغفر الله. هذا بصراوي جا شوف يا هذا بصراوي شوفوا قام يلعب بالسما. شوفوا راح ينزل بيت الجار. شوفوا ما يقدر ما يسيطر لانه يلقى يلعب. شوفوا افطر جا انزل قام يفطر بصف البيتونة. وقع. يلا شباب راح اقطع اروح اقضى وارجع لكم. لا والله ما نزل. هذا جا لا عبر. هذا وقع. ما يسيطر وقع. خرب يومك. اذا كان واقع هنا جيت والله كضه مسكي والله ما ادري مسكي البصراوي شكله شكل المسكي بس يلعب هواي. هذا رجع. خلينا نطير نطلع الطيور حتى شيني يجينا اذا جانا حظ شي يعني ممكن. شوفوا هذا قبل هناك قبل مكانه وهذا الفحل عليها قبل يعني ما بمجلبت. نطيرهن ما هذين ما يطيرن بس خلي نطلعهن. لا تقول طيرهن لا بس نكثر. ويلي خوش بصراوي بس بصراوي من بصراوي هذا عنبر. هاي طيرة عنبرية اذا تلاحظون. وهذا الفحل رماني فحل رماني وهاي الطيرة عنبرية. تعال نجي طلعي تعال ليك اطلع تعال ليك. هذا صيد مالنا هم لونه مثل العنبر ما ادري. راح اطلع تعال ولا تعال كلها. شوف هاي الطيرة يا باطل القدية مو مثل هذا لان الطيور ولا هناك ولا بالقاع ذاك البصراوي. يلا شباب والله ما ادري شو اسوي. راح نطلع شوية اكل منه لاني القد ما ياكلون منه يعني ما متعودات على مثل مالنا بالمل شو اسمه بالمعالق. هاي جديدة عليها ذني الثلاثة. لان هن الطيور ذاك البصراوي هناك. ترى حاليا هسه اذا تشوفونه بعيد بالكاميرا بس هو قريب لا تشوفونه بالعين بعيد يعني بالكاميرا
بس هو بالنظرية بالكاميرا بعيد. شوفوا هذا صعد هنا، خليه يصعد، خليه يصعد شوي يتعلم. تعلم. شوفوا عطشان، عطشان ابن الحلال، هذا عطشان. وهذا ما يريد يطير يروح هنا، جاي بالهم. شوفوا شباب الكاميرا بعيدة هواي. شوفوا وايدي قريبة هواي، شوفوا هم بعيد حتى ايدي شوفوا حيل قريب والله، لا تشوفونه بعيد بالكاميرا. لان العنبرية بالقاع جاي تدور اكل. طلعوا له مي. بسم الله. هاي العنبر، هاي الرمانية مالتنا، هاي زاجل راح يجي. ولك انت انزل، انت مو امان. شوف راح هنا. صار خليه يبقون يا اخي. انت بس البصراوي يجيبونه هنا والله. اهل هلن ذول لهم. حتى الزواجر رايدين يصعدون فوق. ابو العنبر عطشانة يا اخي طيه، عطشانة. هناك ما تقدر تشرب، ما تعرف المنهول شني. ترى شوفوا شباب، هذاك اللي نزل هناك جنسه شكله نزل خراب. نزل يوم حماماتهم، يوم طيورهم نزل. لا بس يجي ان شاء الله، يجي لان هناك طيورهم هم شباك هيجي. شايفين هذا الكوخ اللي ورا البيتونة، هذا قفص مال البيتونة مالتهم، يعني شو اسمه مال الحمامات. هناك ممليهن، يعني هاي المو حايط، فاتحين فتحة منه ومسوين غرفة، والطيور جوه. هم يقدرون يطلعون ويرجعون ويشربون ماي براحتهم اكيد. يعني مو على شو اسمه مثل اني قفص وش اسمه. خرب يومك وقتك، بس يلا عادي. متعودين. طلعي هاي الصيدة مالتنا. يلا ان شاء الله نصيد ذاك البصراوي اذا جالنا. يلا شباب راح اقطع ان شاء الله. اذا جاء البصراوي نشوف شنو سالفته. هذا زاجل، لا بطويرني زاجل والله ما ادري. يمكن بطويرني. يلا شباب راح اقطع. اذا شوفوا مثل ما قلت لكم فاتحين فتحة بالحائط، هم يطلعون ويرجعون. شوفوا هذا مالتهن، هذا شاملي بس ابيض. ابو 4 رياش، يعني بذيله 4 رياش سود. ابو 4 هو شاملي ابو 4. يلا خلي ولن جا ما جا خليه راح. هو بس الطيور اذا فات يا طير نزل على بيتهم هذا وصار لهم ذول. اذا طيره يزاوجها الفحولة كلها، واذا فحل يتزاوج هناك، لان لازم يلقى طير هناك. ماكو شي اذا ما تلقاه يامهم. هسه عندهم قفصين، وقفص جوه هناك بذاك الزاوية ورا البيت، وقفص بذاك المكان، وقفص بصف البيت هم. يعني عندهم 4 اقفاص مخلين بيه حمام. كله حمام زين نادر، يعني كله مسكي وصابوني وشامي. يلا خلي ولين. يلا شباب راح اقطع، جاشي صار شي اقول لكم. يلا شباب اقطع وارجع. عليكم شباب، رجعنا وياكم نكمل الفيديو مال اليوم. ما نازل ولا جاي. هذا شوف هذا زاجل مثل ما ناتي جا من هناك، راد يحط على الستارة ما قدر. شوف شط جوا، نزل جوا يم طيور.
راح خلي ولن وذن الطيور مكانهين. انا هواي اللي عجبني بالطيور اللي اليوم جبتهم العنبرية، ذيك العنبر عجبتني هواي، يعني هواي اكثر بهواي اكثر. شو ذاك ما ادري بطورني زاجل نازل هناك. يلا خلي ولن يعني من الاخير ماكو اي شي، خلينا نجيب لهم اكل شوية. هم جوعانين خليهم شوي يشبعوا تنقهن. انا راح ازت لهم اكلوا ما اكلوا خلي ولن. ماكو طيور ولا اكو صيد ولا اكو شي، ماكو يعني اي شي، ماكو يعني افطر واشوف اي بيت ماكو نازل. يا اخي البصراوي راد ينزل هنا ما قدر، يعني اذا كان نازل هنا بيت جدي جتكضى، وحق القران جتكضى اخذ لي شقفة واخذ ذيك اللي شو اسمه العنبرية هي نثية اخذ يروح. يعني اذا هو كان نازل كان تكضى 1,000,000%، يعني مو 100%، 1,000,000% الناتج. يعني والله ما ادري، استغفر الله، والله حرامات. راد ينزل هنا ما نزل، راح شنو السالفة؟ صوت كناري يا اخي، من وين؟ ها شكو صوت كناري يجي منه. خلي ولي شي يمسك شكض وما حمامه. والله ما خلي ولن. خلينا نفترها نيج افترها. يلا هذا شنو هذا؟ ها يلا ها. نسيته هناك بالزاوية، يعني ما يقدر يروح بعيد. شوفوا هاي النتاية، شوف هذا والله غير خرا. شوفوا هذا اللي توني قضيته ويريد زت نفسه هناك. توقع يعني توقع يعني ما عندك اي شي، يعني توقع. هاي كختي عبالي حمام. يلا قام يتفارى وطيرته بصفوة. والله اذا اتزوج العنبرية اروح الفدوة، بس ما يزوجها، لا والله ما يزوجها. هاي السفيجل شوفوا نازل، شوفوا ذاك الحافة. هاي خلي ولن حارة شوية. نقعد هنا على العنبرية جوعانة خطية. وينه شوف ايه ذاك هو. خلي ولي يبقى هنا شوية. حارة الدنيا بس الظهر حارة، حاليا الساعة 4:30. شوية الا خلي يصير هيجي الساعة 5 ويشوف البرودة يبدأ بالساعة 5 يبرد الدنيا، ولي باكر العصر يعني الساعة 11 هيج 11 الصبح. عادة يبدأ الحر لي ساعة 5 ومرتلخ يبدأ البرودة. ترى شوفوا شباب، هسه تقولون الجو حار، بس حاليا يمنا ما حار هواي. نحن شلون اقولكم قريبين عالشلالات بالموصل، قريبين عالشلالات، يعني ما حره، يعني مو حاره هواي، حر صح بس بالعصرية يحرقك الشمس، يعني هم حار بس مو هالقد. والله اخويا جوا ما كان نايم جوا، صعد فوق الصبح لقيته كان نايم هنا، والله كان نايم هنا ماكو صرصورة وبرعصية او هاي الشغلات، ماكو. جو بارد اصلا ما يطلع لان كله اللي بخشفه بس ذني هنا
يعني ما يقدر اصلا يجي هنا اذا من شو اسمه، من جوه اصلا ما يقدر يصعد باللبخ، وبيصبغ شلون يصعد بيه؟ ما يقدر. بس اذا يعني يجي من جوه، من جوه يصعد ويجي فوق، ما يقدر، ما يقدر، لان الستارة كله ملبوخ، فر فر ملبوخ، يعني ما عنده مجال يصعد. يعني اذا نام هنا ما عليه شي، والله شرط. بارد، بارد الدنيا بالليل، ثلج. والعصرية يعني مو العصر، الظهر حر، الظهر حار وبالليل ثلج، عبالك بالشتاء والله. جو يعني مو مو يعني معتدل، نص بنص. الصبح يعني العصر ظهر حر، والصبح والعصر والليل بارد. هاي من وين شيني هاي اللعب هي؟ والله سعيد البصراوي انا قاهر على البصراوي، نزل هذا راح هناك، نزل يعني بس اي طير ينزل بيتهم هذا ووقع راح، انتهى الطير، راح صار لهم. يعني ذاك المرة طير من طيوري قبل ما هاي الوجبة، كان قبل عندي وما شوفه يريد يزاوجن، يريد يزاوجن، شوفه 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 الله. لا عيب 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 شباب، ما يصير ما يصير. زاوجته خلصته؟ زاوجته؟ هاي زاوج خلص وخلص. ترى اذا تلاحظون الطيرة عيون بيض مو عيون سود، بس منقار سود مثله، بس مو غرابي، غرابي هم يعني شكله على غرابي. يعني ناني اذا يعني ردت العنبرية يزاوجها، بس خليه يزوجها هالمرة. وطلعا نشوف ايش يطلعن، فراخ وراه، يعني ما اخليهم سوية، اتفارق. اجيب ازت هذا الفحل الغرابي، ازته على عنبرية، هي عيون سود، خليه يطلعن شوية عيون سود، ما عندي عيون سود، بس هذا وذيك الطيرة عنبرية عيون سود، وهذا عيون بيض، هذا عيون بيض، ذاك يمكن ما ادري مشكل عيون بيض وحمر، ذاك اللي كضيته الزواج عيون سود. ما علينا بالزواج، نحن بالتور بس. حر شوي. خلي بس شوف قام يزاوج مرت له، بس شوف هذا الكلب راح يمهم، الكلب راح يمهم ما خلاهم. هي زوجها عادي، هيك وقت حيل زين، يعني اي طير يتزاوج هيك وقت زين. شوف هاي العنبرية رز يتزاوج، هاي العنبرية ما تزاوجه، زاوج ذيك الطيارة الخريانكة. يلا الحمد لله. هسه الزواج شوية بس يكبرن، هاي وهاي يطلع يعني يطلع لهم جناح حيل زين. شنو وين شيني طير؟ ما ادري بطيرني، ايه بطير، لا والله كختي. شوف هذا وين خاتل ابن الكلب، شوف وين خاتل، هاي احنا يم بالزاوية. يلا خليه يبقى هناك، شوي نجيب لهم اكل. هاي شايفين اي عرز او اي شي يعني اكثر النسوان من حملن او شي يقومون يزتون يوزعون شو اسمه حلوى، يعني يوزعون اغراض، يقومون يوزعون اغراض. يعني نحن هذول تزاوجوا، نحن ما راح نوزع اغراض، راح نوزع مخبوط. هاي على عنادهم. هاي شو تسوي؟
هذا شوفوا يعني شايفين، يعني تشوفون مطيارة شلون زين، مثل البصراوي او قلاب. دوني شفت ذيله مضبوط، يعني مال قلاب او شلون اقول لكم، حتى جناحاته بفراغات، يعني مال طير قلاب. شوفوا صعدت فوق، الفحل وراها، يعني وين يروح؟ حتى الزواجر رادين طيرين. الله يخلي انا اذا العنبرية زوجة ذاك الرماني عادي يمي، حيل زين، حيل والله حيل زين. ذولا بس يكبرون شوية ان شاء الله يطلع لنا جناح واطيرهن. شوفوا رايد يطير وما يقدر ابن الرخت. يا نزلن، انتوا وين صعدتوا؟ نزل اي زتت نفسها يا بنت النعال. شوفوا يا بنت الخروان، زتت نفسها. خليني اروح اكلها وارجع. ثواني. انت عال بنت الخروان زادت نفسك. شنو هي ملحمة؟ زدتوا نفسكم انتحاري؟ شنو مفخخة؟ شنو السالفة؟ قبل جوا قاعد توقع جوا، واني ما بي حيل كل شوية اصعد وارجع، اصعد وانزل. شنو هي لعبة وما لعب؟ زتاينه وطشينه هيك احسن حل حتى يتعلمن. شباب اني شوفوا شباب، ثواني قبل ثواني هذا الفحل ما تزاوج هذيك الطيرة. تون هاي الطيرة يا شوفوا قامت تتفارى تتكاون ويا هاي الطيرة، وتتفارى وتون تزاوجوا. هي هذا الفحل غرابي جاشين. شوفوا شوي بس خليني نروح عليها بس روحوا تكونوا. اذا تلاحظون تتكون، يعني ما تتكون، تكون متفارة. العنبرية حيل عجبتني هاي كختية نزلت له، لأن كلهم بطيرنيات. ماكو شي منا ماكو هاي كختية. هنا منطقتنا مليانة كختيات مليانة ترس. يلا شباب ماكو شي، يمكن نفوتن والله ما ادري. يلا شباب اقطع وارجع. رجعنا لكم. الفحل الغرابي قام يصيح على طيرته، هاي الطيرته راحت له العنبرية، قام بس يصيح العنبرية صعدت فوق. والله ما ادري، واقف براس الباب، هاي طيرته جوا بس ما تقدر تصعد. شباب والله ما ادري، يمكن راح اسع فكها، لان هي ململمة عش ومتزاوج مثل ما شفتوا قبل شوية تزاوج ويا الفحل، واني قبل 5 ايام هيك 4 ايام جايبها، يعني ما حاجة على ما اعتقد. مع اعتقاداتي راح افتح اشكالها. شوفوا يا رايد تصعد فوق بس ما تقدر. بجناح واحدة والله ما ادري، يمكن افتح اشكالها. لا كم يوم الاخ جوعانة. اذا تلاحظون السطح، يعني يا طير اذا ينزل هنا ينزل على السطح يشبع اكل ومي ويروح ويرتاح ويروح كأنه فندق. واشهد بالله من العنبرية ما صعدة على الخشبة. شنو هي محطاط، يعني شلون اقولكم السطح. اذا تلاحظون هسه ويا الكاميرا، شوفوا
اكل مخبوط مخبوط حنط. يعني شلون اقولكم، حتى اكو مي مرات انسى هذن الدبات مال مي برا، يعني الكاسات المية اخليهم برا انسى. يعني مثل ذاك اليوم كان نازل غرابي، جا نزل يمي، مثل الغرابي مالتي هذا، جا نزل يمي، شرب، اكل، خلص وارتاح، وبالاخير طار على البيتون وطلع بوجه هيج بناحيتي، هيج طلع. يعني يا طير ينزل عندي يشبع اكل ومي ويروح. يعني هالساعات هذا اللي قضيته توني قبل شوية كان نازل، يعني نازل وما كان نازل عندي، وهم كان نازل صح، بس نزل من رحت عليه ردت اتأكد. لو اقولكم كان شبعان، شبعان مي واكل، كان شبعان، ما كان هو كان مسترخي، كان شايفين ذوك الوايرات كان متمدد على الوايرات. يا هذا الكلب هذا، يا والله كان متمدد، هو كان نازل وانا السطح. شوفوا اذا مثل ما تشوفون، شوفوا كله اكل مهبوط، شوفوا شوفوا ترى اذا تلاحظون هذين كله حنطة وبروتين وذرة كله. يعني والله يعني هسه اذا اجمع السطح يعني كله ذرة ما ذرة اللي هسه واقعة بالسطح، شرط الا يطلع هيج، شرط يطلع هالقد هالقد. ها شو شايفين هالقد؟ لا يعني شلون اقولكم، مليانة هسه اني قاعد على شو اسمه. شوفوا هذا ذرة، هاي ابو حبة السوداء او هاي الصفراء او هاي لونها برتقالي ما ادري، او هاي حب جمس ما ادري. شوفوا حب جمس بس صغيرون، او خبز، اي شي حتى ملاح اكو، والله حتى املاح. الخبز اذا ما تعرفون الخبز كله املاح معدنية وبروتين، يعني يدني كله يفيد لنا الطيور. البقر العنبرية والزاجل، وهذا يا هذا طلع صوت، يا كلب طلع صوت، قلنا الزاجل. شني نايمين قاعدين مثل ما تشوفون، يعني يا طير ينزل عندي يشبع اكل ويروح. والله يعني من الاخير ما بما جاي يشبع اكل، يعني السطح مليان اكل ابد. شوفوا العنبرية تصعد هناك بالخانة، وهي ما تنام بالخانة، تنام هناك. والله ازوجي ذاك الفحل الرماني او هذا الفحل قطعته جديد. يلا شباب اقطع وارجع لكم. ورجعنا لكم حتى نكمل الفيديو. شباب ماكو شي ولا شيات، جلي شغل توني جلي شغل. راح اخلي راح اخلي الطيور جوا، افوت هنا برا واخلي المي والاكل انها اوفرهن كل شي واروح. شيني اخو هاي نبقى وياهن كافي. وطولنا بالفيديو هواي، طولنا اذا تلاحظون. العجلة هنا هي بحدها مو ايه هنا. تعال ما اسوي لي شي، والله ما اسوي لي. لك اطلع خرم يومك. بس شوفت الطيارة. يلا روح هي طيرتك وروح عليها. لك يلا سبع، يلا عافية سبع والله سبع، والله انك سبع، والله سبع. هم زين زين ما خجلتني كل شوي كنا نقول له شبع وسبع. شوف هذا
يعني هي او انت بجنح وحده تك جنح، يعني هو تك جنح وما يقدر يطير لانه تك جنح. وثاني شي توني صدناك يشيني كل شيء طط انشيني والله ما تروح والله ما تقدر والله. يلا فوتن يلا فوتن انت. وين راح تروح؟ وين سؤال وين؟ يعني البزون اذا جاء ينعل يومك ينعل فلساتك. بس البزون اذا جات هي كبراتها هالقد، والله كبراتها هالقد، هي اماي قديمة. شلون اقول لكم كبيرة بالعمر، كبيرة هواي. وين هي جوا يلا عنبرية، كل شوية نصيح بيك وكل بالاخير راح تغزيني. ها حبيبي جوا هيج ايه عافية هيج عافية. تعلموا يلا هاي كافي. شيني هاي اهلا وسهلا يا منو جا يا اخي منو جا؟ حسن الكريم يقول لي حسن الكريم. قول يا فحل شيني هاي؟ طلعتي فحل طلعتي فحل خرابيج. شيني نطلع الاسم راح نقول له شيني نطلع الاسم. والله ما ادري ايش اطلع عليه اسم. يلا شباب لقونا هذا الاسم. بالبداية قلنا طيرة وطيرة وطيرة شكلها طيرة وبالاخير طلع فحل. فحل زايف حيل رايته طيرة مبينة من وجهه، ولك حتى التيل بعد ما يسد. اوقف لك اوقف اوقف هيك اي عافية. طلعت فحل والله غزيتنا والله خجلتني. يا كلب ابن كلب يا قندر ابن القندرة يا العنبر. طلعت فحل بالاخير كل شوية نصيح بيك والعنبرية وطلع فحل. والله عيب علي. شنو هذا؟ ها شنو ها يا طير ها ما جارنا ما علينا. ماكو من زاجل شي بطويرني، حتى بطويرني ماكو. ذول هنا هذول عندهم ماي اي عندهم هنا ما عندهم ماي اكل عندهم كل شي متوفر لهم. يلا شباب طلعت فحل ينعل يومك. خجلتني والله خجلنا ابن الكلب. يلا شباب لقونا اسم لهذا الفحل الكلب كل شوي كنا نقول له طيرة الاخير طلع فحل. يلا يا اخي خلي ولن. شباب لا تنسون لايك واشتراك بالقناة، فعلونا الجرس حتى اي شي ننشره جديد يوصل لكم. يلا في امان الله.